السلام عليكم. أنا فاطمة الحمياني من الجالية المغربية بأمريكا، حاصلة أنا في المغرب دابا 4 سنين ونص مع المحاكم. نصبوا عليا، عندي درت مشروع تعليمي شاركة مع أختي، نصبت عليا باشتراك مع أطراف أخرى، فيها محامي، فيها محاسب، فيها أكاديمية التعليم، نيابة التعليم، السجل التجاري، البلديات، الجماعة، كل شيء مشارك فيه. كان انطلاقة ديال هادشي كله من أكاديمية التعليم، وباش يترقع داك الشيء درنا les statuts، درنا هادي، درنا كل شيء، زوروهم، بدلوا كل شيء، خرجوا على الوكالات ديالهم، حيدوني من la gérance، استولاو وقالوا لي سيري في حالك، جري طوال. كان باقي كنجري طوالي لحد الان، انا باقي كنجري طوالي، استاذه جامعيه توليت جالسة شموره هنا في المغرب، كنجري في المحاكم. القضية ولات فيها تقريبا اكثر من 30 ملف، وحتى حاجة ما كتحل، حتى حاجة ما كتسال. الملف مفقود في مصلحة السجل التجاري، في المحكمة التجاريه. كنمشي انا سميتو مفقود، ما كاينش، لا يوجد. كاين شي مؤسسة في العالم ما عندهاش ملف؟ الملف ديالها ما كاينش كاع. حتى l'OMPIC براسو في غير جوج وريقات ديال واحد الدعوه. خرجوني بالزور من الشركة بالمره، عاد ارجع المحكمة تداركت المسالة ولاو شطبوا على داك الشيء. المهم هنا في الجنحي، باش غادي نوصل للجنحي باش يتبعوا الاطراف، راه عامين، حتى محامي ما بغيش حتى شي حاجه. عامين وانا كنجري وانا كنكتب رئاسة النيابة العامه، ودابا ملي جايين الاطراف ما تيحضروش بعدا، اصلا ما كيحضر حتى واحد. كنجي للمحكمة تلقى راسي غير بوحدي. لحد الان هادشي طول بزاف بزاف بزاف، وما كاين حتى شي نتيجه. كاع واخا ربح شي حاجة في التجاريه، كيتشرى الخبير، كيتشرى المفوض، كيتشرى المحامي، كيتشرى الكاتب المحامي، كلهم تيتشرى وكلشي تيولي خسر ليا. كنربح مثلا، تصدق راسي في الاخر ما ربح حتى شي حاجه، وانا غارقة في واحد الدوامة لا اعلم فين غادي توصل. صلى الله الفرج القريب وصافي. كنوجه هذا النداء للمسؤولين المعنيين بالامر ولجلاله الملك، لانه شجعنا على الاستثمار في بلادنا. انا مجالي التعليم، استاذه جامعيه، قلت نستثمر في التعليم في بلادي. شاركت معايا الاخت ديالي، فاذا بيا لا صدقت واحله في هذه المشاكل، صدقت كنجري ونجري، كاين حتى شي نتيجه. كيبان لي لحد الان الامور كلها مستعصيه، كل شيء الوراق موضرين، كل شيء الملفات ماشي هما هادو، كل شيء. المهم انا اي حال نتمناو باش المسؤولين ياخذوا بعين الاعتبار هذه الحالة اللي انا وصل لها في البلاد، وبالعكس ليا هادشي على صحتي، على حالتي النفسيه. انا اما المهنة ديالي ما نهضروش عليها، انا يعني كنت انا منطلقة على مستوى دولي في التعليم، توليت جالسة نسيت كاع واش انا كنتمي لهاد المجالات كاع. جالسة كنت كنجري غير في المحاكم، اي محكمة ما بين الرباط وتمارة، كلها فيها قضايا، كلها فيها ملفات، وحتى حاجة مازال ما حصلت عليها. هاد الشركة ديالي الاخت ديالي دارت الاثراء على ظهري، حلت من داكشي اللي كتدخل، ما كناخذ شيء انا، وكتمشي تستثمروا في العقارات وداك الشيء، حلت اكبر مؤسسه. الان راه غتحل العام الجاي، ودافع عليها الوريقات، وهي ولادها دخلت ولادها، جراو عليا انا طبعا شحال هادي. وعادي، هما راهم غاديين في امورهم، ومازال كيزيدوا هما كيديروا لي الدعاوي الكيديه. كتجيب شي مفوض طار كيولي طرف هو معاها، يقول لك سبيتي، يقول لك درتي، يقول يعني اشياء هكا. هذا الشيء نتمنوا ان القضاء ياخذ المجرى الحقيقي ويبان الحق وتسال هذا المسلسل. انا خصني نرجع هنايا، انا كنعيش في امريكا وفي تما، خصني نرجع لحياتي العادية الطبيعيه. واش غنبقى انا طول حياتي هكا كنجري؟ هادشي اللهم هذا منكر.